السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا لاباس. مرحبا بكم في قناتي. اليوم نديرو البريوش تاع العجايز تاع بكري. هو البريوش خفيف يجي تاع بكري، بصح شوفوا هو ما فيش العبار، كيما حبيتي عبري. شوفوا واش فيه. انا حندير زوج بيضات، عندك بيضة ديري بيضة، ها زوج بيضات، الملح لازم ملح. وهنا راني كرفشت حبيبه جبتها من الشجرة، ها صغير ما كبرش تكفيني بصح، حبيبه تاع قارص خضراء. وراح ندير شوية l'extrait تاع المزهر، والمزهر بكري يديروه بالمزهر ما يديروش la vanille. وفيه الخميره تاع الخبز، وفيه السكر، ما نكترش السكر، وفيه الزيت، هو كاع بالحليب ما فيهش الماء. وهاد القرفه والسكر هادي ومن بعد باش نوري لكم كيفاش نحلو وندير فيه. بكري كيديروا بالقرفه والسكر، ونص نديرو بالشيكولا. على بالكم الدراري ماشي كاع يحبوا، انا نحب المزهر والقرفه. شوفوا ونطمو بالفرينه باين. ها دوك كي نبدا ندير راكم تشوفوا بعينيكم واش راني ندير. نكسر البيضة الاولى، ها هي زوج. شوفوا ندير الملح، ضروري الملح، ها قسمه راح ديروا فقط. شوفوا نفرغ الحليب، راهو سخنته شوية على جال الخميره. الحليب ما عندكش العبار فيه، تحبي ريتله ديري ريتله. انا راح باش نوري لكم برك. بكري خي كانوا يخدموا بعينيهم، هي ميزانهم، ما تخدمش بالعبار بكري. ها شوف درت القارص، درت البيض، درت الملح، ودرت الحليب. هاو l'extrait ندير شوية ونزيد شوية مزهر. هي البنه تاعو كاع ال goût تاعو يجي في المزهر. ومن بعد هاو الزيت باش يجي خفيف، ها الزيت، وهاي الخميره، كلش على جهة. وها هو السكر. شوفوا انا مش راح نكثر على خاطاش القرفه فيها السكر، راح كي نحل العجينة ومن بعد ندير فيها، وراح ندير النص الاخر بالشيكولا صافي ما نكثرش. ها هذا ما كان، هاني خليت، شوفوا شحال خليت. شوفوا دوك هادو نحركهم بيدي، ها هكذا، ونبدا ندير الفرينة directe. شوف هاي مغربله وكلش، ونبدا نجمع. ها ندير ونجمع. شوفوا يا اخي على بالكم البريوش لازم يجي يلصق يلصق، ومن بعد كي نحلو فوق ال potager ولا فوق طابله ولا الفرينة هذيك اللي نفتحوها اللي نغربلو اللي ندردروها باش نحلو البريوش، هذيك اللي تكون زايدة فيه، هذيك اللي تزيد تدخل فيه لازم تكون تلصق. دوك ندير لا خصني نزيد نغربل، نطم بالعقل ويندار يلصق. ومن بعد كي نحل هذيك اللي نحل بها، هذيك اللي زيد تدخل فيه، ما نديروش يابس ونزيدو نديرو الفرينة زيد يجي ما يجيش خفيف. دوك نوريكم العبار à peu près شحال يكون يلصق. هاتي نزيد، مازال ما وصلتش وين. ها هكذا بكري كانوا يخدموا غير بالقرفه والمزهر. انا نحب القرفه والمزهر، نموت عليهم. هكذا هكذا ما تزيديلوش، ها هكذا صاي هنا يحبس. ها. خلاص هنا يحبس. ها شوفوا كيفاش يتلصق. شوف انا قلت لكم ومن بعد تكمل فوق ال potager كي ندردروا عليها الفرينة صافي، تكمل تشرب بها. ها باش يمشي لنا بالخص ويجي خفيف. شوف هكذا، شوف نسيي نديرو مستطيل باش يجوني ضفيرات. كانوا بكري يضفروه. نسبق ندير تاع القرفه قبل بالسكر ومن بعد ندير تاع الشيكولا نفس الطريقة. شوف نسيي نساويه مستطيل باش يجوني كاع قد قد. هي كتري له هكذا الفرينة باش ما يلصقليش وما يعذبنيش، يجوني شوية ساهلين. ها هكذا المارغرين هي الاولى، هي نديرها مارغرين. ما كان تقولي ندير feuilletage ولا تاع هذيك المارغرين تاع ال feuilletage ولا الغالية ولا الزبدة ولا مارغرين عادي. ها هذه اللي راح نديرو بالقرفه والسكر. شوف هكذا يجيني خفيف فارغ في الوسط. تاع الشيكولا ما نديرولو لا مارغرين لا والو، directement chocolat. شوف هكذا راني درتو كامل. شوف هكذا دوكا نجيب هاي القرفه والسكر، نجيب مغرفه. راني خلطتها القرفه والسكر نفس الزمان خي المزهر والقرفه والسكر هكذا باش يخدموا. شوف هكذا ونديرها. شوف نموت على القرفه المزهر، هذا هو الطياب الحلاوي تاع بكري. حتى في البريوش شوفي غير المزهر وقرفه وهي دارت هكذا. ومن بعد نلوي. ها دوكا نبدا نلوي. شوف ديري حربش طويل. ها ها هكذا قادرة ديريهم هكذا وتخليهم ولا ديريها مدورة. ها هاي درت لهم البيض من الفوق، ودرت لهم كان عندي في ال congélateur الكاوكاو مقلي، عندك دلجلان، عندك السانوج، عندك حبه حلاوة، واش حبيتي ديري السكر، ديري السكر اللي عندك. دوك نخليهم يخمروا ومن بعد نطيبهم. ها هو البريوش تاع ناس بكري. ها شوفوا كي طاب يجي يهبل. دوك تقولوا لي على درجه الحرارة، يا اخي الخبابز على بالكم البريوش الخبز لازم النار تكون عالية ديما، على حسب الكوشة تاعك العالية ديري. ها نقسمو تاع الشيكولا. شوف شوفوا تقولي لامونه تاع بكري. ها عجايز وكانوا يفكروا بكري ويخدموا البريوش ما شاء الله. ان شاء الله يكون عجبكم وسيوه. تحبي شوفي تحبي بالعبر ديري كيما حبيتي، تحبي ديري عشوائي كيما انا هكذا نخدم بالكثرة كيما ناس بكري. ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله ربي يشافينا، واللي مات ربي يرحمه، واللي حي ربي يرزقه، والسلام عليكم.